ما راح احكي، ما راح احكي. باوع، شوف شوف. طبعا واليوم راح نسوي لكم مقارنة بين الشامية مال سكونونو والشاميه مال السينما العراقية. بالبداية راح نجرب نشوف السعر. اول شيء سعرها 500، هاي سعرها 2000 دينار. هاي 500، هاي 2000 دينار. بدل ما تشتري من هاي اربعة تشتري منها، لا، بدل ما تشتري من هاي وحده تشتري من هاي اربعه. هاي كمقارنه، تمام؟ يعني هاي اكثر، هاي اقل، بس خليه نجرب ونشوف ياهو الاطيب الطعم. والله هاي ما مجربها، ذاك اليوم جربت سكنون، اليوم راح نجربها ونشوف ياهو الاقوى. راح نجربها ويا شعللها، لان شعللها شفتها اطيب. اكتبوا لنا بالتعليقات ايش تحبون، شعللها لو مطرها. نجرب كمية مالتها، شوفوا، خلينا نجرب طعمها. شامية عادية، بس ما بيها بروتينات 4%، دهن 5%، سعرات حرارية 90، بس شامية عادية. ما اعرف ليش غالية، بس يعني طيبة، يعني عادية. يعني شامية شلون تقليها؟ جيب ذرة، حطها بالجدر، اطبقها، طيطق، تقطع لك هيك شامية. يعني ما بيها شيء، بس سعرها غالي 2000 الصراحة، بالزايد 1000 يعني حسب تقييمي، بس طيبة ولا طيبة. تقعد تتفرج عليه وتطلع شامية، تطلع شامية، تاكل شامية. هاي بالنسبة لهذا زينة، ما بيها شيء. هسه نجرب شامية سكونونو. ذاك اليوم كذبتوني، قلتوا ماكو هدايا، قلتوا ماكو هدايا. هاي قدامكم، قلتوا قصيت للفيديو. شوفوا، اكو كيس ما مفتوح مثل ما تشوفون قدامكم. شوفوا، كيس ما مفتوح، بس شوفوا الكيس ما مفتوح مثل ما تشوفون قدامكم. ها، نبلش ونشوف، اشوفكم شنو بالداخل اللي شفنا. شوفوا الهدايا اللي راح تطلع لكم. ما راح احكي، ما راح احكي. باوع، شوف، شفتوه شفتوه. خاف عبالكم باطل النوبة. 10,000 دينار، بينما ريحتها مو باطل. نقيم. والله طيبة، كلش طيبة، مقارنة ويا هاي. هاي ما بيها نكهة، بالملح وبالزبدة. هاي بيها النكهة، كعالم ما تحب النكهة هاي، بس صراحة كلش طيبة هاي والله، وكميتها هواية. يعني هاي ب 500، هاي ب 2000، يعني تجيب أربعة من هاي وهاي وحدة. انتو شو تحبون يا هي؟ والحكي بيناتنا، انا خليت العشرة، بس التحدي التشيس شلون دخلت فيه 10,000 وما مفتوح؟ اكتبوا لنا بالتعليقات. وسكنونو علق وقال هدايا قريبا. like، متابعة.